Attention, Srini. مساء الخير حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. انا راني ça va الحمد لله. سمحوا لي، على بالي طولت عليكم بزاف، mais راني عاودت رجعت ان شاء الله وجبت لكم حوايج جدد، وعلى بالي فيديوهات الجايين راح يعجبوكم بزاف. جيتكم اليوم بعرس من ولاية ميلا. اول حاجة نعت لكم واش لبست. لبست la robe هذه الاولى. شوفوا باه نتفاهموا، زوج عراس، نعت لكم العرس الاول ومن بعد العرس الثاني، دوك تشوفوا علاه. نعت لكم واش لبست ثاني معاه. لهنا اكيد رحنا للصالون باه نريقل اموراتي. هي des fois ندير في الدار، des fois نروح للصالون، كل مرة كيفاه. مور ما كملت انا يسع نروح للصالون باه نلبس قشي ونروح هكا باه نكون à l'aise. ولا هنا في الطريق شوفوا واش صرالي. كي جيت مديماريه من عند خوالي، قالت لي خالتي الروضة اللي من لوراي ناقصه شوية. كي رحت باه نشوفها ما بيش، est-ce que لقاها مفلقه ولا ما بيش. المهم لحد الان ما بيش واش صرالها. كي يصراو لي المواقف هادو طول نعيط لخالي نقول له روح ليا. من هنايا هكا طفله شغل ما نفهمش في الامارات هذه، نخاف يلعبوا لي هكا، نخاف ما نفهمش كاش امارات. المهم ولهنا حكمنا الطريق. كان العرس هذا في la salle تاع فردوا. على بالكم بلي من الخطبة تاع صاحبتي ما رحت حتى العرس هكا ولا مناسبات، ما كانش والو. بعد هي الصراحة راني صورت لكم الخطبه، بصح جاني فيديو قصير بزاف، على هذه قررت اني ما نحطوش، هكا خير. والعرس اللي راح نشاركو معاكم اليوم هو العرس تاع خوها تاع صاحبتي. عرضتني وكانت هي سانتي OK باه نصور وباه نحطو، ونعت لها واحد اللقطات هكا بعثتهم لها. قلت لها est-ce que نقدر نحط ولا ما نحطش هكا باه من بعد ما يصرى لي حتى مشكل، باه ماشي من بعد تجي تقول لي نحي ولا نبانو فيه العباد ولا. المهم انا نشتي نتفادى هادو كامل. même الفيديو تاع الخطبة تاع صاحبتي حتى نعت لها، ومزيان نعت لها قبل ما نحطو، parce que قالت ما تحطيش اللقطات هادو. من هي ما شاركتهمش ما بيش. المهم هنا وصلت ولحسن الحظ ما لقيتش الناس وما كانش اسمها، ما وصلتش في وقت ال cortège، هكا لقيت وين نقاري à l'aise خلاص. وكي عندنا داخلين كانت المفاجاة. شفتوا مع الباب بعدا قالت هاتوا التليفونات وحطنا في les pochettes هادوك، وما صورت لكم والو مع الاسف. نوليو العرس ال deuxième، هادو اللي قلت لكم صورت لكم، هي ماشي كلش كلش، بصح شاركت معكم شوية عادات. كنت لبست هذا من يدين الخياطة زبيده العزيزة. شوفوا عندها واحد الخياطة ما عندي ما نحكي لكم، اللي خيط عندها تعجبو. وكنت تاني لبست معاهم هادو، ما كثرتش يعني، حبيت نكون simple parce que هذيك اللي لبستها جاتني شوية chargée من فوق، وحبيت هكا نكون simple. و bien sûr المرة هذه ما رحتش للصالون، رحت عند رانيا وتهلات فيا. شوفوا ما عندي ما نقول لكم، ردتني poupée. قلت لها دبري راسك بالمكياج بالمشطه بكل شيء، هي دبر راسها في كلش. كنت وجدت لهنا تاني الحوايج اللي ندي. شوفوا الحال هنا مخلطه، ما كان تشوفوا معاها يا اخي. شفتوا قعدوا رايحين العرس كيفاه تقلبوا الدار والامورات. رحت عندها وقيله مور الغدا ولا حكمت فيا ساعة ولا مش كاملة. انا هكا كي تكون عندي خطبه ولا عرس من عند ربي تكوبي l'appétit، ما فهمتش لا معاه. هاي جابت لي هادو، قالت لي كلي شوية باه ما تروحيش هكاك كرشك فارغة. ومن بعد هاي كملت دارت لي ميك اب، ومن بعد ولات لشعري. هبلتها، هي تقول لي دوري من وانا ندور من، وانا نكونيكتي هاني نفلامي هاني نحكي مع البنات. صاحبتي كنت تعيط لي وين كي مستي ما جيتيش ال cortège منا. ومن بعد درت les ongles هادو في الغوج، كنت كومونديتهم من قبل. وصلت قبل ال cortège، انا قاريت الطوموبيل وطلعت وهما لحقوا. هيا بغيت نتفرج نسيت ما رحتش تقهويت. هيا ضحكوا عليا علاش تا normal. وحده في les commentaires قالت لي قولي لنا العادات تاعكم والتقاليد في العراس تاعكم في الولاية هذه. نسيت est-ce que جاية عروسه لهنا ولا déjà متزوجة، والله نسيت ال commentaire exact كيفاه. المهم انا ما نقدرش نقول لكم العادات والتقاليد تاعنا. هما اصلا في les commentaires مكلاوني، قالوا لي بهدلتي بالولايه تاع ميلا وما عرف كيفاه. انا دجاج شخشوخه كي انا نشتي ناكلها بالخضره، طيبتها بالخضره، ما درتهاش بالحمص والدجاج واللحم كما يديروها هما، درتها بطريقتي الخاصة. قالوا لك بهدلتي بالولايه تاعنا. اما لا نقولها لكم من درك، انا مانيش نمثل بنات ميلا بكل، انا راني نمثل نفسي وفقط. هذا ما كان. Les vidéos شوية تخلطولي parce que بدلت التليفون، راكم تعرفوا كي ديروا transfert من التليفون هذا لهداك يتبدل شوية هكا واحد الحوايج، وعسرت به نريقلهم. المهم جوز وقت العشاء، اول حاجة حطونا الحميص والكسرة، ومن بعد السلطة، ومن بعد يجيبوا لنا شوربة والكفته ثاني، وفي الاخر الشخشوخه. انا ما نكذبش عليكم، في العراس الشخشوخه ما نقدرش نقيس فيها. وكاين هنا بلايص في الولاية تاعنا اللي يديروا بربوشه، وكاين اللي يديروا شخشوخه، كل واحد كيفاه، وتاني كل واحد ومقدورو. كاين اللي يزيدوا معاهم البوراك، كاين اللي يزيدوا شباح الصفرة، المهم كل واحد وكيفاه يقدر. المهم جا واحد العشاء ما عندي ما نحكي لكم من العرس، الله يبارك، ما خصو والو، علامة جاز. العروسة ما شاء الله ما عندي ما نحكي لكم عليها، جات beau gosse وجاية زهوانيه ضحايكيه، ربي يكمل لها ان شاء الله. والعقوبة لكم البنات، العقوبة لكل وحده مازالت. تبقاو على خير، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش j'aime و commentaire.